شلعلو راه كيدوخ ما غتركبش ما كايناش بلايصه بالبيكان كندريفتي ملي من اللايصه ادرينالين زايد نغيزه ما تحسش براسك جراندايز. مرحبا بكم في عالم الدراجات النارية مع موتو ستريت، نقدم لكم كل جديد. السلام عليكم، تحياتي جميع الخوت والخواتات مع موتو ستريت. نهاركم مبروك الخوت، نتمنى لكم الخير ان شاء الله والله يوفق اي واحد كيتمنى شي حاجه ويسر ليه فيها. بالنسبه للخوت مؤخرا الفيديوهات بزاف اللي لحت تواصلوا معايا بزاف الخوت على قبل واش هاد الدراجه احسن من هاد الدراجه، واش هاد الدراجه احسن من هادي، واش هادي عيانه على هادي. فباش تعرفوا الخوت قناه موتو ستريت مختصه في جميع الدراجات الكاتر طون دو طون والكاتر طون، يعني كنديروا لي ريفيو ديال الدراجات باش كنوصل لكم اشنو كاين في السوق، يعني اشنو كاين في الجديد، ماشي كنخزنوا لي موطور اللي ما كاينينش باش اي واحد كيتوصل بواحد الدراجه اللي حساب البيدج ديالو، على حساب الفلوس اللي عنده. ما يمكنش نحطوا حنا واحد الدراجه ديال 10000 درهم ونبقاو حنا هي اللي كاينه، هذه هي اللي كاينه، هذه هي اللي كاينه. باش ما نساهموش في قضيه ديال الاحتكار، حنا كنحاولوا نقدموا لكم جميع الدراجات. الا لاحظتوا قناه موتو ستريت كتعرض جميع لي مارك، لا بالنسبه للشينوا لا بالنسبه للهوندا لا بالنسبه للياماها، باش هنا نتفاهموا على هذه القضيه. فالقرار كيبقى ليك انت، انا كنوصل لكم لي موديل اللي كاينين في السوق. انت عندك 7700، عندك 7500، عندك 8500، 8700. واش هادو ما يقدروش يشريو موطور؟ نقول لهم لا ما كاينش، كاينه 10000 درهم، الله يحسن العوان، كله الثمن كله شحال عنده في جهدو. فالهدف ديالي هو انني نوصل لك اشنو كاين في السوق، باش هذاك الاحتكار على واحد الدراجه ولا على واحد اللي غنحتكروه ونبقاو نفخوا فيها راه ما كايناش. كلشي كاين، كلشي كيركب، كلشي يعيش، كلشي بخير الحمد لله. يعني كاين الحمد لله بزاف هاد مؤخرا هاد الاعوام الاخيره السوق ولا فيه لي موديل بزاف، ونتمنوا هكا دايرين. يعني ما كاينش كيبقى القرار اللي انت على اوروبا كتلقى لي موطو ديال الشينوا بزاف، ما كاينش كيقول لك هذا احسن من هذه ولا يقول لك لا هذه اللي كاينه، هذه اللي كاينه، هذه واعره، هذه. كاين الاختيار بزاف على حساب الجهد ديالك، على حساب الفلوس ديالك. اي كلشي كيركب، كلشي يقدر غرض. وكاينين الناس اللي ما عندهم حتى غرض كاع باليوتيوب ولا باش يعرفوا، كيمشي يشري موطور ب 6000 درهم 4000 درهم، ما على بالو حتى شي واحد، باغي يقضي غرض وخدام به وقاضي به الغرض، ما خلى به تاخذ سافر به، مشى به سلى الخدمه ديالو في شي مدينه، كيسكن في البلاد ديالو وكيمشي وعايش وخدام بالموطور، ما عندوش مشكل. يعني هنا باش نوضحوا هذه النقطه ديال، ما بغيتش ندخل في هذا الموضوع طويل، باللي قناه موتو ستريت كتحط جميع الدراجات كاترطون، وكتبقى الراي ديالك كتختاروا انت. وبالنسبه للخوت اللي كيتسناوني على قبل لي موطو كبار، قراب ان شاء الله غنبدا نحط لكم لي فيديو على لي موطو كبار ان شاء الله، 125 150 300. يعني كان لاريفاج باقي ما دخلاتش شي حاجه، راه غادي نحطها لكم. راه ما كنساكمش الخوت اللي تواصلوا معايا مؤخرا، وشكرا بزاف على اللي الرسائل ديالكم الزوينين ولا لي كومونتير ديالكم الزوينين الخوت. نتمنى لكم الخير، الله يوفقكم للخير ان شاء الله، والله يوفقكم اي حاجه اللي فيها الخير ان شاء الله باذن الله تكون لكم ان شاء الله بحول الله. وبالنسبه لهذا اليوم تيست رايد على البيكان سبرينغ، فالا كنتي اول مره كتشوف هذا الفيديو ما تنساش دير لنا ابوني ودير لنا لايك وتكتب لي اش من موتور اللي كيعجبك، باش نديروا واحد السونداج الخوت كاملين، يعني الاراء والاختلافات، باش نعرفوا هنا شحال ديال الفرق كاين. يعني ما تكتب لي لي موطور اللي كيعجبك، اي واحد عنده شي فكره على شي موطور وبغاه يكتب لي في الكومونتير اش من موطور عاجبو، باش نشوفوا ونتبادلوا الراي بيناتنا كاملين. حنا كلنا وما اوتيتم من العلم الا قليلا، فهمتوا الخوت؟ حنا كاملين كنتبارطاجيو اي معلومه بيناتنا. فنبداو اليوم الريفيو على بركه الله على قبل البيكان سبرينغ 2021 تيست رايد عليها 49 سي سي، اللي ديجا هضرت مع الخوت بزاف ديال الخوت تواصلوا معايا على قبل، ولات دير لينا توب سبيد. مهدي بدات تحط لينا توب سبيد على لي موطو هادو 49 سي سي، فهذه فكره زوينه بارطاجيتوها معايا. راه غنبدا نحط كل موطور ستوندار يعني 49 سي سي، غنبدا ندير لي توب سبيد ديالو، نشوفوا شحال ماكسيموم يحط في السرعه. بالنسبه لهاد البيكان سبرينغ هادي راه باقا خوتي روداج، يلاه خدا صديق ديالنا زياد الله يدخل عليه بالصحه والسلامه والعافيه. غادي نديروا لها تيست رايد اليوم، ولكن راه ما غنكسيريش ليها بزاف. علاش؟ حيت باقا روداج، باقا ما كملتش كاع الفيطونج، باقي فيها كابل الروداج. ملي غادي تكمل ليها الروداج غادي حتى هي ندير لها توب سبيد، نشوف الماكسيموم ديال السرعه شحال غادا تحط. واي دراجه ستوندار غنبداو نديروا هذه القضيه هذه. فكره زوينه تبارطاجيتوها معايا الخوت،
فكما كتشوفوا الخوت اليوم هذه بيكان سبرينغ، فالاختلاف اللي فيها كما كنقول لكم هذا الكونتور عندها كما كتشوفوا الكونتور عندها راه مختلف على باقي. يعني هنا فين كاين التميزات، فاش كل حاجه عندها التميز ديالها. هنا كما كتشوفوا عندها لابول صغيره ترونسبارون، كتجي كما جات اول مره جات بلي كاشمان ديالها لوفيات نورمال. البيكان عندها واحد الملاحظه زوينه انا تنقولها، انا رايي الخاص فيها، انها عندها لا كاليتي في لا فينيسيون. يعني كتشوفوا كما كتشوفوا لا فينيسيون ديال لي كوموند ديالها داكشي كيجي في بلاصتو، يعني ما كاينش شي حاجه مزقوله فيها ولا كما كتشوفوا فيها حتى كاتسينات ديتريس، فيها ديتريس، فيها كوب كورون. كما كتشوفوا لي كوموند عندك كيفاش معزولين على حساب البوانيات، كيجي داكشي مستيلي فيها. بالنسبه للكونتور راه هي الوحيده اللي عندها هاد الكونتور حاليا في السوق، يعني فيه سيمي ديجيتال لو ستيل ديالو منقول. انا حيت هاد الكونتور شفتو ديجا عند ياماها، كاينه في الياماها 150 ايغري 15 وكاينه في دوطخ موديل اللي كاينين عند الياماها في هاد لي ستيل ديال لي كوب. هذه من عائله ديال لي كوب، وهي الوحيده اللي عندها هاد الشكل ديال الديزاين البيكان سبرينغ بوحدها حاليا في المغرب، اللي كتشوفها في هاد الهيئه، هاد الشكل ديال الدوفون ديالها من القدام كيفاش داير داكشي الديكالك ديالو، لي ليد ديالو كيفاش مطراسين. يعني في الجماليه ديالها بوحدها كتشوف بيكان سبرينغ بوحدها اللي عندها هاد الشكل. ما كاين حتى شي موتور، يعني انا كنهضر لكم على الشكل باش تفهموا، راه الخوت اللي فاهمين راه عارفين. يعني في الشكل ديالها في الجماليه ديالها الوحيده اللي عندها هاد الشكل هذا في البيكان سبرينغ. فكما كتشوفوا بالنسبه للديكالك ديالها فيه مشارجي في الديكالك، بلاصه ديال البورت ديال اليو اس بي فين محطوطه. يعني كاين واحد الجوده عند بيكان سبرينغ ولا فينيسيون ديالها. فكما كتشوفوا معاها كيجي الجوانط راه هادو ديجا كاينين في السوق، جوانط دي سبرينغ بحالها كاينين تقريبا في بزاف ديال الموديل. وبالنسبه الفرنج فالديسك القدام، فرنج القدام واللور ديسك، يعني بجوج ديسك اللور والقدام. الماكينه فيها 4 طون، فيها سيلان اوكيلاس 49 سي سي، يعني باش تعرفوا الخوت. بيكان سبرينغ كيجي فيها كابل الروداج، يعني الخوت اللي ما ديجا ما عارفينش يعني الروداج، الكابل الروداج كاينين في شي ماطر وكاينين شي ماطر ما فيهمش كابل الروداج، تيجيو محيدين لهم الكابل ديال الروداج. بالنسبه للستوندار كتمشي، انا هذه كما كتشوفوا هذه ديال الصديق ديالنا، تحيه لخويا زياد. هذه راه ستوندار ما نبدل فيها حتى شي حاجه، حنا غاديين بها صافا. هي باقا روداج، باقا ما تبدلش لها حتى الزيت، يعني الزيت الاولاني باقا ما تبدلهاش. يعني غتوصل هذيك 300 وشي حاجه، غادي غتوصل 300 كيلومتر غنبدلوا لها الزيت. فوالا كما كتشوفوا يعني بيكان سبرينغ ستوندار ها هي غاديه. بالنسبه للطريق راه كتمشي، انا غادي تحيد ليها الكابل الروداج، انا ما غاديش نكسيري لها دابا الخوت. من بعد غندي باسي الروداج وغندير لكم فيديو اخر توب سبيد ديالها شحال كتحط هي ستوندار. غنبدا نحاول نجمع لكم هاد اللعيبه هادي، هاد القضيه نبداو نطرقوا لها كاع لي موطو 49 سي سي، غنبداو نديروا لهم تيست رايد ونشوفوا شحال توب سبيد يقدروا يحطوا لينا في توب سبيد هما ستوندار. هذه غنبدا ندير انا هاد القضيه هذه. بزاف الخوت تواصلوا معايا، حط لينا لي موطو ستوندار 49 سي سي وشوف لينا توب سبيد ديالها شحال كتحط. فراه البيكان هذه باقا ما كملتش في الروداج، اون فوا تكمل في الروداج غنحيدوا الكابل الروداج وغادي نمشي الطريق طويله وغادي نجرب لكم شحال غادي تحط في توب سبيد. يعني دابا كتشوفوا موتور باقي ستوندار، باقي ما تروداش، باقي يعني الماكينه باقا مخنوقه، وها هو غادي كما كتشوفوا تدريجيا غادي عادي. كتكون غادي طلع شي طلعه صعيبه، راه كتكراطي، ما يمكنش تطلع تروازيام، غادي يطلع بروميير دوزيام باش تطلع في العقبه. يعني كما كتشوفوا هي هذه بيكان سبرينغ. فكما لي سينيال عندها معزولين بوحدهم في اللور ديالها، الشكل ديالها هي من القدام انا كتعجبني من القدام بزاف، ولكن رايي الخاص فيها من اللور شويه بحال قلتو جات شويه رقيقه من اللور. انا كون عرضوها شويه من اللور، رايي الخاص، هذا رايي الخاص. مي زوينه هي في الستيل والجماليه بزاف. الدراري عجبتهم السبرينغ علاش؟ على الشكل والديزاين مختلف، تيبان واحد الموتور عنده واحد اللمسه بوحدو يعني في السوق، يعني مختلف بزاف على لي موديل كاملين. وهنا سالت لا فيديو، نتلاقاو في فيديوهات جايين ان شاء الله على توب سبيد ديال جميع الدراجات. وتهلاو لي اخوتي في ريوسكم ونهاركم مبروك والصحه فطوركم، والله معكم، والله يوفق اي واحد كيتمنى شي حاجه وما وصلش ليها، الله يسهل عليه باش يوصل فيها. ما تنساوش لايك وابوني، وديما جديد كتبوا لي الراي ديالكم على الدراجات اللي كتبغيو باش نديروا السونداج. وتهلاو الخوتي والله معكم، والله يوفق اي واحد كيتمنى شي حاجه.